السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندنا الدرس الثالث لي بويسونس. عندنا لي بويسونس كنقصدو بها باللغة العربية القوة ديال العدد. المهم قبل ما ندخلو في التفاصيل، كنا كنعرفو مثلا عندنا 3 بلس 3 بلس 3 كنقدرو نديرو هي 3 فوا عندنا 3 المرات فوا 3 كتعطينا 9. مزيان، هادي كنديرو 3 فوا 3 كنحولو عوض نبقاو نديرو 3 بلس 3 بلس 3 كنديرو 3 في 3. متفقين؟ يعني 3 بلس 3 بلس 3 تيكال 3 فوا 3 يكال 9. إذا كانت عندي 3 فوا 3 فوا 3 واش غنديرو ليها 3 فوا 3؟ نو، هنا فين نحتاجو لي بويسونس. هنا غنديرو 3 بويسونس 3 بويسونس 3. هنا 3 فوا 3 إيكال 9 فوا 3 سي 27. alors هي 3 بويسونس 3. كذلك باغ اكزومبل عندنا 2 فوا 2 فوا 2 فوا 2 نقدروا نديروها هي 1 2 3 نا 4 2 4 فوا يعني 2 بويسونس 4. 2 puissance 4 2 fois 2 4 4 fois 2 8 8 fois 2 16. الوغ القوة ديال العدد هو كنشوفو شحال من مرة كيتعاود تضرب لينا نفس العدد. لاحظوا هنايا 2 فوا 2 فوا 2 فوا 2. الوغ 3 باغ اكزومبل عندك 2 فوا 2 فوا 3 فوا 3 فوا 3. هنايا عندك 2 فوا 2 واش هنايا غتجي دير هنايا 2 puissance 1 2 3 4 5 هاد puissance 5 لا، حيت عندي هنايا 2 غير 2 فوا، وعندي هنا 3 فوا لا، هنا ما غنديرش 2 puissance 5. هنا عندنا 2 puissance 2 فوا 3 puissance 3. متفقين؟ الوغ البروميير غناخدو هنايا هنايا définition. عندنا par exemple un nombre A و l'exposant ديالو n. هاد A كنقولو ليها la base، c'est la base الأساس. بحال هذا هو لا باز، هذا هو لا باز، هنا هذا هو لا باز. متفقين؟ والأس ديالو هذا تنقولو ليه ليكسبوزون. الوغ كنقراو A exposant n. par exemple 3 exposant 2 4 exposant 5 6 exposant 7. متفقين؟ بالعربية 3 أس 2 4 أس 5 6 أس 7. الوغ هذا كيتسمى لا باز و الأس ليكسبوزون. متفقين؟ الوغ هاد ليكسبوزون اللي كيكون هنا ملي كنجيبوه باغ اكزومبل عندنا A بويسونس n هي A فوا A فوا ما لا نهاية A. الوغ هذاك ليكسبوزون هو n فوا، يعني شحال مرة كتعاود لينا هاد لو نومبر. كان مثلا A في A مثلا 10 المرات غتكون عندنا A بويسونس 10. متفقين؟ جد الطريقة راه مفهومة وباينة. مثلا عندي 5 فوا 5 عندي شحال من مرة مضروبة هاد 5 3. الوغ غنديرو 5 وغادي نديرو ليكسبوزون 3 حيت مضروبة 3 المرات هاد 5. باغ اكزومبل الا كانت عندي هنا 5 بلس
بلس 5 بلس هنا زائد، راه ما نديروش 5 بلس 3 نتفاداو وردو البال لهاد الاخطاء. لا، هنا غنديرو 5 فوا 3. راه فرق بين ليكسبوزون كنديروه ملي كيكون عندي الضرب، وهاد الطريقه كنديرها ملي كيكون عندي البلس. متفقين؟ ناخدو اكزامبل، ان اكزامبل. عندي باغ اكزامبل عندي 2 puissance 3 fois 2 puissance 4. Alors 2 puissance 3 هادي انا برو هي 2 fois 2 fois 2. عندنا fois 2 puissance 4 عطيني 2 4 المرات. 2 fois 2 fois 2. متفقين؟ هي إلا جمعناهم شحال تكون عندنا؟ 1 2 3 4 5 6 7. هي 2 exposant 7. exposant 7. دونك عندنا 2 puissance 3 في 2 puissance 4 شحال كتساوي؟ هي 2 puissance 7. شنو درنا هنا؟ شنو كيبان لكم؟ بحال جمعنا هاد ليكسبوزون مع هذا. متفقين؟ إلا درنا 2 3 بلس 4 هي عطاتنا 2 puissance 7. الوغ من هنا غنستنتجو لا ريغل 1. غادي فين كان عندنا شي عدد ا بويسونس ان مضروب في ا بويسونس ام، كيكون عندنا الريزولتا هي ا. كنحطو هاد لاباز هو نيت هاد لاباز هنايا نفسو. متفقين؟ وكنديرو هنا لاديسيون، كنجمعو هنايا لي زيكسبوزون ان بويسونس ان. متفقين؟ ناخدو اكزامبل، ناخدو ان اكزامبل هنايا. عندي هنايا باغ اكزامبل 5 بويسونس 2 فوا 5 بويسونس 7. عندنا 5 بويسونس 2 فوا 5 بويسونس 7. شنو غنديرو هنا؟ على حساب هاد لا ريغل غنحطو هاد لا باز اللي كيتعاود لينا 5 وكنديرو لاديسيون ديال لي زيكسبوزون. الوغ 2 بلس 7 نحطو بعدا هنا 5. 2 بلس 7 سي 9. متفقين؟ نطبقو في الحالة اللي كيكون عندنا ا بويسونس ان فوا ا بويسونس ان، نجمعو دي زيكسبوزون. باغ اكزومبل الا كان عندي هنا مثلا 5 بويسونس 2 بلس 5 بويسونس 7. واش هنا غنديرو 5 بويسونس 2 بلس 7؟ لا، علاش؟ حيت هنا عندي بلس، خص تكون عندي فوا لا مولتيبليكاسيون. متفقين؟ باغ اكزومبل عندي 4، ناخدو عندي 4 بويسونس 3 فوا 5 بويسونس 2. لاحظوا هنا عندي لي باز ديفيرونت وعندي هنايا لي زيكسبوزون ديفيرون. الوغ هنا في هاد الحالة غنحسب 4 بويسونس 3 بوحدها و 4 ما عنديش هاد ما متوفراش الشروط باش نطبق هاد لا فورمول. متفقين؟ غادي قلنا كنطبقوها ملي كيكون عندنا لا باز بحال. متفقين؟ هنا 4 بويسونس 3 هي 64 فوا 5 puissance 2 exposant 2 égale à 25. Nous un autre exemple. Par exemple 3 puissance 3 fois 4 puissance 3. مزيان. هنايا عندنا 3 puissance 3 يعني 3 fois 4 fois 4 fois 4. إلا حسبناها غادي تجينا 27. 3 fois 3 fois 3 27 fois
64 اللي كتساوي لينا 1728. متفقين؟ عندي 1728. إلا حسبنا هنايا الطريقة الثانية 3 ضربناها في 4 عطينا 12، واحتفظنا هنا بلو ميم اكسبوزون اللي هو 3. عطينا 12 فوا 12 فوا 12 هي 1728 بحال هاد الريزولتا. الوغ شنو كنستنتجو من هنايا؟ دونك 3 puissance 3 fois 4 puissance 3 est égal 12 puissance 3 est égal 12 puissance 3 هي 3 درنا 3 fois 4 puissance 3. Alors غنستنتجو la règle 2. règle 2 شنو تقول لينا؟ انطلاقا من هذا الاستنتاج اللي توصلنا ليه يقول لنا ملي كيكون عندنا لا باز مختلف وتيكونوا عندنا العكس دابا تيكونوا عندنا ويدو ستيلو نوار كيكون عندنا هنايا لي زيكسبوزون ديفيرون لا لي زيكسبوزون ايغو عندنا هنا ان وعندنا هنا ان. شنو كنديرو a fois b 2 puissance n كنضربو a في b 2 puissance n. نطبقوها هنايا على شكل اكزامبل. غادي ناخدو 7 puissance 5 7 puissance 5 fois 6 puissance 5. شنو غنديرو؟ شنو قلنا؟ غنضربو 7 fois 6 7 fois 6 ونحتفظو بنفس المقام اللي هو 5. alors 7 fois 6 c'est 42 puissance 5. اجو كي اللي يطرح السؤال غادي يتلف بين هاد لا ريغل وبين هاد لا ريغل. غنشوفو لا ديفيرونس اونتر هاد لا ريغل هاد لا ريغل. عندي هنايا لاحظوا هنا لي باز بحال و لي زيكسبوزون مختلفين. هنا العكس هنا لي زيكسبوزون بحال لي باز مختلفين. متفقين؟ غادي نشوفو un autre exemple. Nous avons 3 puissance 2 2 puissance 4 égale غادي يكون عندنا هنايا 3 puissance 2 3 أس 2 هي 3 في 3 غتكون هي 9. 2 puissance 4 9 puissance 9 puissance exposant 4 9 fois 9 fois 9 fois 9 est égal à 6561. عندنا 3 إلا ضربنا 2 fois 4 غتكون عندنا 3 puissance 8. غنجربوها نحسبوها نشوفو واش يخرج عندنا le même résultat de 3 3 fois 3 fois 3 fois 3 fois 3 1 2 3 4 5 6 عندنا 3 8 فوا 8 المرات. إلا حسبناها غتعطينا 6561. الوغ شنو كنستنتجو؟ نفس لو ميم ريزولتا. الوغ هنا غادي نبقى عندي مثلا عدد 3 puissance 2 2 puissance 4. غادي نبقى نضرب لي زيكسبوزون اللي عندي هي 2 فوا 4 حيت هنا خرجوا لينا متساويين. درنا 3 puissance 2 قوس puissance exposant 4 هنا 3 exposant 8 خرجوا لنا لي ميم ريزولتا هي 3 puissance 8. الوغ هاد
règle. شنو استنتجنا؟ règle 3. شنو تقول لنا على règle 3؟ a puissance n 2 puissance n exposant n. هي غنحطو لا باز كما هو ونضربو لي زيكسبوزون n فوا n فوا n. متفقين؟ نديرو واحد ليكزامبل. عندي مثلا 2 puissance 3 2 puissance 2. شنو غندير؟ نحطو لا باز لي هو 2 ونضربو لي زيكسبوزون. ليكسبوزون عندي 3 فوا 2 3 فوا 2. هاد 3 نضربوه فوا 2 égal 2 puissance 3 fois 2 6. غادي نكون وصلنا للنهاية ديال لا بارتي 1 في لي بويسونس. نتلاقاو في لا فيديو الجاي ان شاء الله في لا بارتي 2.